ورحمة الله وبركاته. بالنسبة للجزء الثاني ديال الدرس ديال دراسة الدوال étude دي فونكسيون. دونك غنشوفو واحد ليكزامبل، واحد المثال غنشوفو تقريبا شي 3 أمثلة ولا 4 في كيفاش كندرسو الفروع اللانهائية ديال واحد الدالة. مزيان. دونك الكيستيون اللي كتحط هي حدد في الحالات التالية مجموعة التعريف ديال هاد الدوال التالية، ثم احسب النهايات عند المحدات ديال مجموعة التعريف واستنتج الفروع اللانهائية. دونك عندنا 3 ديال الأسئلة. دونك غنبداو بالدالة الأولانية اللي هي f de x est égal à 2x moins 1 sur x moins 1. دونك هاد الدالة هادي غنحاولو السؤال الأول هو نجبدو دي دو اف ديالها. حنا كنعرفو أن هادي عبارة عن دالة جذرية، c'est une fonction rationnelle. الدوال الجذرية باش كنبغيو نحددو لونسومبل دو ديفينيسيون ديالهم ولا لو دومين دو ديفينيسيون ديالهم، خصنا نشوفو المقام خصو يكون كيخالف صفر. دونك هنا دي دو اف est égal à l'ensemble des x qui appartient à R بحيث أن المقام dénominateur différent à 0. دونك شنو غنديرو؟ نحلو هاد المعادلة x ناقص 1 تساوي صفر، يعني أن x غتحول لينا هادي لفجي، يعني أن x تساوي 1، وبالتالي فإن هنا غنديرو x différent x appartient à R tel que x différent à 1. شنو المعنى ديال هادي؟ هو جميع الأعداد اللي كتنتمي ل R إلا واحد. دونك نقدرو نديرو ليها هكا، كنقولو R محرومة من العدد واحد. هادي راه بغيت نكتبها سو فورم دانترفال، غادي تعطيني من موان لانفيني حتى لواحد غنخرجو اتحاد من واحد حتى لبلوس لانفيني. مزيان. شحال واحد ما تيعرفش يحول هذا المجال، دونك الطريقه راه بسيطه، كدير واحد لاكس ديال الاعداد الحقيقيه. دونك هنا كنديرو 0 موان 1 موان 2 حتى لموان لانفيني. مزيان. وهنا كنديرو 1 2 حتى بليس لانفيني. مزيان. اشنو قلنا حنا؟ قلنا اغ محرومه من واحد، دونك انا هاد اغ غادي نحيد منها العدد واحد. الا حيدت منها العدد واحد يعني شنو غيبقى ليا؟ من ناقص ما لا نهايه حتى لواحد، وهاد واحد محيد، ناقص ما لا نهايه واحد محيد، اتحاد من واحد محيد حتى لزائد ما لا نهايه. صافي. دونك اللي ما عرفش كيفاش يبين كيفاش يجبد مجموعه التعريف، دونك هذه مجموعه التعريف. السؤال الثاني هو نحسبوا النهايات عند المحدات. دونك غنحسبوا النهايات عند المحدات. مزيان. دونك غنحسبوا النهايه لا ليميت de f de x quand x tend vers، نبداو بموان لانفيني. هادو هما المحدات، موان لانفيني، واحد على اليسار واحد على اليمين بلس لانفيني. دونك نحسبوا هاد النهايه اشنو غتعطينا؟ كنعرفوا ان بالنسبه للداله الجذريه غنكتبوها لا ليميت دو 2x moins 1 sur x moins 1 quand x tend vers moins l'infini او لا بلس لانفيني. المهم دابا حنا خدامين في موان لانفيني، كناخذوا الاكبر اس. دونك هنا الاكبر اس عندي اس واحد وهنا اس واحد، اذا الاكبر اس هو كناخذوا الحدوديه اللي عندها اكبر اس. دونك هذه كناخذوا الاكبر اس في الحدوديه الاولانيه اللي هو 2x، وكناخذوا الاكبر اس في الحدوديه التحتانيه اللي هو x بالمعامل اللي فيها. مزيان. مشات لينا الاكس مع الاكس، دونك بقات لينا لا ليميت ديال هذه هي 2. دونك سوا في بليس لانفيني سوا في موان لانفيني، دونك سوا في بليس لانفيني سوا في موان لانفيني غادي نلقاو جوج. دونك انا ما غاديش ندير هكا، نحاول نخدمها عادي، لانه لا ليميت دونك شفنا النهايه ديال اف دي اكس عندما تعود اكس لموان لانفيني لقينا جوج. لا ليميت دو اف دي اكس كون اكس طون بلس لانفيني لقينا جوج. مزيان. دونك بقات لينا لا ليميت
لا ليميت دو اف دي اكس كون اكس طون فيرف غنخدمو في واحد حتى من بعد نديرو واحد على اليسار وواحد على اليمين. دونك النهايه نتاع التعريف واحد اول حاجه غنديرها هي التعويض، هي لا ليميت ديال اش ديال 2x moins 1 quand x de x moins sur x moins 1. دونك الا درنا التعويض مباشر غنلقاو جوج في واحد جوج ناقص واحد هي واحد، واحد ناقص واحد هي صفر، دونك غتعطينا واحد على صفر. هذا التعبير ما يمكنش، دونك خصنا نشوفوا هذاك المقام ندرسوا الاشاره ديالو. المقام ندرسوا اشارته نشوفوا فوقاش يكون موجب فوقاش يكون سالب باش نعرفوا هذا الزيرو واش موجب ولا سالب، لان واحد على زيرو كتعطينا لانفيني، دونك واحد على زيرو بلس لانفيني، واحد على زيرو موان لانفيني. دونك هنا غادي نديرو اكس دراسه الاشاره ديال اكس. باش كندرسوا اشاره هو اننا دونك كنديرو ندرس اشاره المقام x ناقص واحد. باش ندرس الإشارة كنحل المعادلة x ناقص واحد تساوي صفر، هادشي كيكافئ لي أن x تساوي واحد، وكندير جدول الإشارة. دونك هنا من موان لانفيني حتى بلس لانفيني هادي كتنعدل في واحد. اش نقولو؟ إشارة A على اليمين وعكس إشارة A على اليسار. مزيان؟ دونك هادي هي x موان 1، إشارة A على اليمين وعكس إشارة A على اليسار. مزيان، دابا نمشيو للنهايات. دونك هنا على يمين واحد راه إكس ناقص واحد موجبة، وعلى يسار واحد راه إكس ناقص واحد سالبة. دونك نخدمو النهاية دابا. النهاية ديالنا هي لا ليميت دو اف دو إكس كون إكس طون فيغ أن موان. واحد موان فين هي؟ واحد ناقص، يعني واحد ناقص يعني بجوار واحد على اليسار. دونك اش غتعطينا؟ كتعطينا واحد على زيرو موان اللي هي موان لانفيني. مزيان؟ ولا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ ان بلس est égal à 1 sur 0 بلس اللي كتعطينا بلس لانفيني. واضح؟ مثال هنا حنا دابا حسبنا النهايات عند المحدات. المهم بالنسبه للنهايات، نهاية اف اكس عندما تؤول اكس الى 2، نهاية اف اكس عندما تؤول اكس الى بلس لانفيني هي 2، نهاية اف اكس عندما تؤول اكس الى موان لانفيني هي 2، نهاية اف اكس عندما تؤول اكس الى واحد على اليسار هي ناقص ما لا نهاية، نهاية اف اكس عندما تؤول اكس الى واحد على اليمين هي زائد ما لا نهاية. دونك هنا غنذكركم بهاد الخططة اللي كنت لحقت لكم في الفيديو السابق. هاد الخططة هي اللي فيها الفروع شجرني، ما عرفتش غتبان لكم ولا لا، المهم حنا غنحاولوا نزوميوها ونشوف واش غتبان بعدا. مزيان، حنا في هذه الحاله لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني ايت ايغال ا 0 ايت ايغال ا 2. عندنا في هذه الحاله هذه نهايه اف دو اكس عندما تؤول اكس الى لانفيني كتعطينا بي. اشنو قلنا؟ التأويل الهندسي. دونك اون لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. راني خدام مع الناس ديال العربيه، بحال العربيه بحال الفرنسيه، المهم نفس. لدينا اف دي اكس كتساوي هي نهاية كتساوي هي حسبنا النهاية ديجا النهاية محسوبة هي 2. دونك مباشرة غنكتب سي دو اف يقبل، اش قلنا؟ يقبل مقاربا أفقيا معادلته هي y، والمستقيم y كيساوي جوج. دونك هذا هو التأويل الهندسي ديال هاد الصيغة. مزيان، نشوفوا الصيغة الثانية. نفس الشيء، لدينا النهاية لا ليميت دو اف دي اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني est égal à 2. نفس الشيء سي دو اف. غنزيد هنا واحد الجملة هنا بجوار، هنا خدامين بجوار زائد ما لا نهاية. دونك حتى هنا غادي يكون نفس سي دو اف يقبل مقاربا أفقيا
معادلته نفس المعادلة y كتساوي جوج بجوار موان لانفيني. دونك تقدر كاع تجاوب على هذا السؤال غير سؤال واحد. تقدر تكتب سي دي اف يقبل مقاربة أفقية معادلته y كتساوي جوج بجوار زائد ما لا نهاية وناقص ما لا نهاية. مزيان. دونك غنشوفو التأويل ديال الصيغ التالية. المهم عندنا النهاية لدينا كنساو كنخدم مع صحاب الانترناسيونال. لدينا المهم بحال لدينا نهاية اف لإكس عندما تؤول إكس إلى واحد ناقص كتساوي ليا موان لانفيني. ياك. دونك هذه عندها التأويل الهندسي ديالها انطلاقا من قلنا نهاية اف لإكس عندما تؤول إكس إلى أ تعطينا بلس لانفيني ولا موان لانفيني. دونك سي دو اف يقبل مقاربا عموديا، هذه المرة عمودي، معادلته x تساوي a اللي هي واحد، x تساوي a بجوار واحد على اليسار. دونك هذا هو التأويل ديال هذه. التأويل ديال الصيغة الثالثة الأخيرة لدينا لا ليميت دو اف اكس est égal à moins l'infini, la limite de f de x quand x tend vers plus ou 1 plus est égal à plus l'infini. C de f يقبل مقاربا عموديا. donc C de f يقبل مقاربا عموديا معادلته x كيساوي واحد بجوار واحد على اليمين. دونك هذا هو الإجابة على التمرين الأول. صافي. نشوفوا المثال الثاني نفس الأسئلة نحدوا مجموعة تعريف نحسبوا النهاية عند الوحدات ونديروا التأويل الهندسي. دونك مجموعة التعريف قلنا هذه عبارة عن دالة حدودية زائد دالة جذرية. هذه الدالة الجذرية هي اللي عندنا المشكل، يعني خص المقام يكون كيخالف ليا الصفر. دونك دي دو اف est égal à x tout d de f est égal à l'ensemble des x qui appartient à R tel que x moins 2 malha différent à 0. Donc في الأخير عطينا x appartient à R tel que x différent à 2. Donc في الأخير غنلقاو f est égal à R. f غتساوي لنا R محرومة من حادية 2. دونك هي موان لانفيني حتى لجوج 2 بلس لانفيني. دونك هذه هي لونسومبل دو ديفينيسيون. المحدات هما هادو. إذا أول حاجة نحسبوا النهاية عند المحدات. نهاية اف لإكس عندما تؤول إكس إلى بلس لانفيني. نهاية اف لإكس عندما تؤول إكس إلى بلس لانفيني. دونك هنا غتعطينا لا ليميت دو 2x moins 1 plus 2 sur x moins 2. إلا عوضنا نيشان هنا تعطينا هذه بلس لانفيني وهذه تعطينا واحد على بلس لانفيني اللي هي نبداو ولا شنو؟ النهاية ديال اف لإكس قلنا جوج اكس ناقص واحد. يمكن نديرو تعويض مباشر تعطينا بلس لانفيني مقسوم على واحد على بلس لانفيني اللي هي 0 بلس لانفيني بلس 0 هي بلس لانفيني. اولا ندير توحيد المقام. كاين اللي غيمشي يدير توحيد المقام. دونك توحيد المقام نخدمها بتوحيد المقام اللي بغا يخدم بتوحيد المقام كون اكس طون بلس لانفيني. المهم غادي نلقى بالخط بلس لانفيني. توحيد المقام غتكون عندنا هنا اكس موان 2 2x moins 1 sur x moins 2 plus 2. دونك انا مازال خدام ديما في لا ليميت كون x tend vers plus l'infini.
هذه غتعطيني لا ليميت. دونك انا ندير ديفلوبمون نشط جوج اكس اس 2 ناقص 4 اكس ناقص اكس ناقص جوج زائد جوج، كلشي مقسوم على اكس موان 2. مشات جوج مع جوج بقات ليا جوج اكس. كناخدو ديما اكبر اس، اكبر اس هو جوج اكس اس 2. لا ليميت de 2x au carré sur x quand x tend vers plus l'infini. مشات هذه مع هذه بقات لي جوج اكس، دونك غتعطيني هنا بلس لانفيني، وإلا كنا خدامين بجوار موان لانفيني غتعطيني موان لانفيني. دونك نعاودنا موان لانفيني، تقدر ديرها مباشرة بلا ما نزيد عليك كاع الصداع صافي. دونك نشوفو المحدات، نشوفو النهاية عندما تؤول x إلى 2 على اليمين وعلى اليسار. مزيان، اش غتعطينا؟ كتعطينا النهاية تاع جوج اكس ناقص واحد زائد 2 على اكس ناقص 2. دونك كيفاش غادي نتصرفوا مع هذه المعادلة هذه؟ بالنسبة للنهاية عندما تؤول اكس إلى 2 نديرو التعويض المباشر. دونك في التعويض المباشر غتعطينا جوج في جوج هي 4 ناقص واحد هي 3، دونك هنا غتعطينا 3. هنا جوج على جوج يعني غتعطينا جوج على زيرو. داك الزيرو خصنا نعرفوه واش راه موجب اولا سالب. كان موجب غتعطينا بلس لانفيني، كان سالب غتعطينا موان لانفيني. دونك غندرسو الاشاره ديال المقام. دونك لندرس اشاره المقام. دونك هذه غتعطينا قلنا نديرها هنا هي 3 بلس جوج على زيرو. لندرس اشاره المقام اللي هو إكس ناقص جوج. باش ندرسو إشارة المقام كنحلو المعادلة إكس ناقص جوج كتساوي صفر. هذه تكافئ أن إكس تساوي 2، ومن بعد غنديرو جدول الإشارة موان لانفيني بلس لانفيني 2. إشارة أ على اليمين عكس إشارة أ على يسار الجدار. مزيان. دونك نشوفو على يمين جوج على يسار جوج إشارة سالبة، وعلى يمين جوج إشارة موجبة. راه ماشي بالضروري كما فين كتكون موجبة، في هاد الحالات فين طاح في الحالة الأولى والحالة الثانية طاحوا لنا يعني على اليمين موجبة وعلى اليسار سالبة. دونك هنا غنجي لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس تون فيغ 1 كون اكس تون فيغ 2 بلس على اليمين اشنو عطاتنا؟ جوج على زيرو بلس، يعني تعطينا نحسب 3 زائد هاد الكتابة راه خاطئة زائد زيرو بلس. جوج على زيرو بلس هي بلس لانفيني، بلس لانفيني بلس 3 هي بلس l'infini. صافي. دو ميم غنخدمو الأخرى لا ليميت كون إكس دو موان غتعطينا موان لانفيني. صافي. دونك بالنسبة للنهايات حنا كملناهم، غننتقلو للفروع الشلجمية. فروع الشلجمية بالنسبة للنهايات بقينا النهايات هما كتبتهم هنا. دونك غنبداو بالنهاية ديال اف اكس عندما تساوي اكس إلى جوج بلس كتعطينا بلس لانفيني. نهاية اف اكس عندما تساوي اكس إلى جوج موان كتعطينا موان لانفيني. دونك التأويل الهندسي. دونك لدينا la limite de f de x quand x tend vers 2 plus est égal à plus l'infini. هذه كتعني بأن سي دو اف يقبل مقاربا سي دو اف يقبل مقاربا عموديا معادلته مقاربا عموديا معادلته x تساوي جوج بجوار جوج على اليمين. مزيان. هاد التأويل ديال هادي دونك بديت بهم حيت هما ساهلين هادو فيهم الخدمة. دونك هادي بالنسبة لهادي لدينا لا ليميت de f de x quand x tend vers 2 moins. دونك هنا سي دو اف يقبل مقاربا عموديا معادلته x كتساوي جوج بجوار جوج على اليسار.
مزيان. دونك حد هنا سالينا. دونك غنمشيو للنهايات الثانيين. النهايات الثانيين. دونك بالنسبه للنهايه الثانيه، بالنسبه للنهايه الثانيه الثالثه، النهايه الثالثه، بالنسبه للنهايه الثالثه لقينا نهايه لدينا la limite de f de x quand x tend vers plus l'infini est égal à plus l'infini. واش هذه كتعطينا شي تأويل؟ لا ما كتعطيناش تأويل. ديما فاش كنلقاو هذه الحاله، انا راه شرحتها هنا، ديما فاش نلقاو هذه الحاله نهايه اف لاكس هي اللي كتشرح في هذا الملخص. نهايه اف لاكس عندما تؤول اكس الى بلس لانفيني، نهايه اف لاكس عندما تؤول اكس الى بلس لانفيني كتعطينا بلس لانفيني، كنمشيو ندرسو نهايه اف لاكس على اكس واخا ما طالبينهاش منا. دونك غنمشيو دونك لنحدد لنحسب la limite de f de x sur x quand x tend vers plus l'infini. دونك غنمشيو نحسبوا هذه النهايه. ما عرفتش واضح هذا اللون هذا ولا لا. النهايه تاع اف دي اكس على اكس حينما تؤول اكس الى بلس لانفيني. مزيان. دونك غندير هذه النهايه هذه شنو تعطينا؟ غتعطينا جوج اكس ناقص واحد على اكس زائد نوحدو المقام. قبيله راه لقيت ديك الصيغه كامله ديال الحلوليه هي اللي غنلقاوها فين هي راه هذا التعميل ديالها جوج اكس أس 2 ناقص 5 اكس زائد 4. هذه راه اف لي اكس. اف لي اكس فاش حملتها وحدت المقام وهذا عطاتني هذا التعبير كلشي مقسوم على اكس. هذا التعبير هذا جبتو من توحيد المقام اللي وحدت قبيله وما كملتش الحساب صافي. دونك هنا باش نوحد المقام دونك اف لي اكس على اكس خصنا هاد اكس تطلع هنا. دونك كتعطينا لا ليميت، نسيت هنا لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني. دونك كتعطينا لا ليميت كون اكس تون فير بلس لانفيني ديال 2x au carré moins 5x plus 4 على x moins 2. مزيان. على x على x moins 2. يلا دونك هنا نديرو النشر ديال المقام 2x au carré moins 5x plus 4 نعطينا x au carré moins 2x. كناخدو اكبر اس. الاكبر اس عندنا في هذه الحاله الحلوليه الفوقانيه فيها اكبر اس هو هذا مع الاكبر اس هو هذا بالمعامل ديالو. دونك جوج اكس اس 2 على اكس اس 2. دونك كتعطينا هذه نهايه جوج اكس اس 2 على اكس اس 2. علاش؟ حيت خدامين بجوار لانفيني، راه ما كنديروش هاد القضيه باش كنكونوا خدامين بجوار شي عدد. دونك النهايه كامله غتعطينا جوج. النهايه كامله تعطينا 2. هذه هي اللي كنا سميناها ا في الدرس. فاش كنحسبوا نهايه اف لي اكس على اكس وكنلقاو ا تنقولوا بان وكنلقاو ا كنمشيو كنحسبوا نهايه اف لي اكس ناقص ا اكس. دونك غنمشيو نحسبوا ثاني لا ليميت دو اف دو اكس موان ا اكس. شنو هي ا؟ هي جوج موان جوج اكس كون اكس طون فيغ بلس لانفيني. دونك هذه غتعطيني نرجع ستار لا ليميت دو اف دو اكس هي دوزيام. غنخدم بهذه بهذه الصيغه هذه، غنخدم بالصيغه نيت ديال الداله، هذه الصيغه ديال الداله زائد جوج اكس موان 2 ناقص جوج اكس. ناقص جوج اكس مع جوج اكس مشات. دونك بقات ليا لا ليميت. مابقاوش نساو لا ليميت كون اكس طون فيغ بلس لانفيني كون اكس طون فيغ بلس لانفيني غتعطينا ناقص واحد زائد جوج على اكس ناقص جوج. مزيان. دونك هذه في الاخر غتعطينا ناقص إلا عوضنا بلس لانفيني جوج على بلس لانفيني غتعطينا هي زيرو. إذا بقى لنا ناقص واحد. وبالتالي فاش كنلقى ناقص واحد
يبقى لنا التعبير ديال أن هذه الدالة تقبل مقاربا مائلا. دونك سيد اف يقبل مقاربا، سيد اف يقبل مقاربا مائلا، مقاربا مائلا معادلته y كتساوي ax اللي هي جوج x ناقص b ناقص ناقص واحد هي زائد واحد بجوار زائد ما لا نهاية. مفهوم؟ المهم قلنا النهاية ديال اف اكس، قلنا سي دو اف يقبل مقاربة معادلته y كتساوي 2 x زائد b، زائد b هنا، دونك هنا زائد ناقص واحد هي ناقص واحد. صافي. بنفس الشيء غنخدمو بجوار ناقص ما لا نهاية، بجوار ناقص ما لا نهاية، دونك بجوار ناقص ما لا نهاية غادي نلقاو هادي، غنلقاو نيت نفس الشيء، غنلقاو جوج، يعني بجوار زائد ما لا نهاية أو لا ناقص ما لا نهاية. في ناقص ما لا نهاية غادي نلقاو جوج، هنا ناقص ما لا نهاية، هنا ناقص ما لا نهاية، هنا ناقص ما لا نهاية، يعني غنلقاو جوج وغنمشيو لا ليميت دو اف دو اكس كون اكس طون فيغ موان لانفيني من تحت اف اكس ناقص جوج اكس، نفس الشيء غادي نلقاو ناقص واحد على جوج، دونك هنا تعطينا زيرو غنلقاو ناقص واحد، وبالتالي غنكتبو سي دو اف يقبل مقاربا مائلا معادلته y تساوي 2 x ناقص واحد بجوار ناقص ما لا نهاية. فبدا تعاودوها راسكم. صافي. نتمنى يكون هادشي مفهوم، وغنحاول نعطيكم واحد التمرين حاولوا ديروه بوحدكم. الفيديو الجاي ان شاء الله غنحاولوا نصحوه. هذا الدالة تكتب على هذا الشكل، غنمسح السبورة. التمرين هو هذا، نهاية if التمرين هو هذا if x تساوي la valeur absolue de x au carré moins 2x plus 3. السؤال الأول حدد دي لو اف. السؤال الثاني حساب النهايات عند المحدات. السؤال 3 استنتج الفروع اللانهائية للمنحنى سي لو اف. صافي. يلا نتمنى ان هذا التمرين يكون في المتناول. حاولوا تخدموه في الفيديو الجاي ان شاء الله، غنحاول نصحو معكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.